فول بالمشروم وجبنة بعين جمل وطعمية بالكيري، فطار مصري بس من بتوع ايجيبت عند تغاميس في المعادي. المكان شكله لطيف والناس هناك ذوق قوي، المنيو كبير وفيه فرايتي كتير. اخدنا فول بالمشروم وفول بالزبدة والكريمة. الفول بالمشروم طعمه كان جامد قوي، بس الزبدة والكريمة كان اجمد منه. بيستخدموا خامات بكواليتي عالي وده باين قوي في الطعم. جربنا طعمية كيري وطعمية ليمون معصفر وطعمية هريسة وزيتون. قرص الطعمية حجمه كبير وكريسبي. اكتر واحدة عجبتني اللي بالكيري، والهريسة وزيتون عجبتني قوي بس خدوا بالكم انها سبايسي. لقيت عندهم جبنة بعين جمل وجبنة فلفل وبصل اخضر وجبنة حلوم مشوي، وعايز اقول لكم ان الجبن عندهم ما تتفوتش، خصوصا اللي بالفلفل والبصل الاخضر دي في حتة تانية لوحدها. واكتر حاجة بقى ارشحها لكم بيت كاليزوني سلامي وبيض عيون ارماني. البيت كاليزوني كان فيه فلفل ومشروم وطماطم شيري وسلامي وطعمه حكاية. الاجمد بقى البيض الارماني، بيض عيون وعليه سجق ارماني، طعم السجق كان عالي قوي. وجربت بطاطس هالوبين وشيدر كانت حلوة. وجربنا طبق اسمه تغميسة بسطرمة، ده بيبقى عبارة عن طاسة جبن بالبسطرمة بس ما عجبتنيش، الجبن كانت حادقة شوية. من اكتر الحاجات اللي عجبتني عندهم العيش، هما اللي بيخبزوه بنفسهم فكان جاي سخن وطازة. وختمنا بقى بعصير بطيخ، ودي كانت احلى نهاية لليوم. عايز اقول لكم على الرغم انه مطعم بريميوم وبيستخدم كواليتي عالي بس سعره مش اوفر. هما موجودين في شارع السعادة في زهراء المعادي. اكتبوا لي بقى في الكومنتات ايه اكتر حاجة متحمسين تجربوها من عندهم.